السلام عليكم، toujours معكم بوتيك نهال، toujours رانا متواجدين في سلامة خواتاتنا، حدا la pharmacie بريكي، حدا la poste جديدة. بسم الله ما شاء الله خواتاتنا، اليوم live غير على العادة. اليوم رانا في المحل تاع العباءة، اللهم بارك وزد في ذلك. خواتاتنا وعدتكم باش ندير لكم ال live تاع العباءة الجديدة اللي دخلت، صافي واحد un mois ولا un mois et demi ملي راهي متوفرة وما حطيناهاش، كنا نقارعو خواتاتنا باش نقلشوهم. Toujours la promotion، ملاية جديدة tendance 2024 و ب la promotion. بسم الله ما شاء الله خواتاتنا، راكم 15، طلعونا ال live، max de partage، les commentaires شابين باش نقلش خواتاتي في السومه ان شاء الله. Bonne année على خواتاتنا، ميماتنا، خاوتنا، وان شاء الله يا ربي يدخل علينا عام بالصحة والراحة ان شاء الله، يكون عام علينا بالخير. خواتاتنا البرنوس ال sac هذا مرة باقي ربع حبات، خمس حبات، هذوك ربعة وهاود هنا pochette راهي باقية حبة. الحمد لله، زعما خواتاتنا راهم يجو ويستافدوا la promotion اللي رانا نديروها لهم. ال cape الكبير راه كاين، الصغير كمل يدخل من ايامات ان شاء الله. هيا راكم 34 خواتاتنا، العباءة الجديد والقلاش هكا يتبان لكم كاع كحلة، بصح كل وحده وخدمتها في les manches يتبدلوا. Toujours la promotion 680، 750، 850، 950 والقلاش. طلعونا live خواتاتنا. ال cape كسير راه كاين متواجد بقوة وراه داخل تاني من سمانة ولا 10 ايام تاني راه كاينه فيه quantité ان شاء الله. هيا طلعونا live خواتاتنا. جديد ثم جديد، بسم الله ما شاء الله، ملايا في القمة. شوفوا الخدمة تاعها كي داير وتنبات، بسم الله ما شاء الله. هي تهضر على روحها. Toujours la promotion تعمر الفوق والتحت، الساب اللي تبغي حاجة ساب. اللي عجبها كاش موديل دير لنا capture d'écran. اللي سقسيتوني على ton sur ton راهي متوفرة بزاف les motifs، وراهي كاينه بقوة، كاينه اللي هكا تجي معمره devant، كاين معمره في الكبير، راهي كاين عندنا فايت 160 موديل ولا فايت فوق بالها. الحمد لله راني عندنا بقوة les motifs ترواي. شوفوا الخدمة كي دايرة خواتاتنا، ما شاء الله. دار على روحها، اللي يعجبها اختي motif دير غير capture d'écran. الشيرات بارطاجونا ال live، كثرونا les commentaires الشابين كيما la clientèle الزينة تاعنا. يلا تهدر على روحها خواتاتنا اللي راهم بعاد، توصيل 58 ولاية، وعندنا توصيل داخل الولاية. هذه معمره بالكتاب، معمره بالدور ثاني. وين راهم اللي يبغوا بوتيك نهال؟ وين راهم؟ مانيش كاع نشوف فيكم les commentaires الشابين تاعكم، وين راهم؟ les femmes تحوريه خدمة كي دايرة، بسم الله ما شاء الله. خواتاتنا numéro التليفون تاعنا 05 58 37 12 13. بسم الله ما شاء الله. هي تهضر انا خاطيني. هي تقول لكم ارواح. بيغلا السلام عليكم اختي. نذكركم بال numéro تليفون فيه الفايبر والواتساب 05 58 37 12 13 وزوج 07 71 24 24 16. يا la simplicité ديالها والخدمة كي. بسم الله ما شاء الله. simple classe البسها اختي يا دا شيرت des motifs روعه. فيها les tailles 52 54 58 60 62. خدمة simple classe فيها rien après le dos. يبارك فيك نصر. هذا الخواتات تعمر تاع الزر كي داير هي هذا. شوف شوف الخدمة تاعها كي دايرة الشيرات. يعني هما يقولوا في les commentaires est-ce que السلعة تاع قلاش ولا لا. هذا رشمه واللي فوتناها من قبل ماشي كيف كيف. هذه معمره في الكتاف، معمره في le dos. بسم الله ما شاء الله. كاين اللي تبغي هكا خدمة بال argent راهي متوفرة. دابا القلاش كي داير. عشاق ال simple راه كاين plusieurs motifs. اللهم بارك. البضاعة هي تهضر على روحها. خواتاتنا max de partage les commentaires باش خواتاتكم ان شاء الله اللي راهم باغي يعيدوا كاع يوصلهم الفيديو. خدمة vraiment top. هادي معمرة في الكتاف، خدمة تاع الكتاف، خدمة في الظهر. في الفاخ. يسلمك ام محمد. والعيد مازال le manche في ال nouveau حاجة بلا زيست بلا بالجيلاتين، خدمة في ال simple. Deuxième motif. اللي عجبها اختي كاش موديل دير capture. هادو كاع collection خواتاتي جدد. هذا ال motif نخدموه ما يحبش. كاطو تاع الحانوت، هذا كاطو تاع الحانوت به بلا doublure بلا manches. هادي وال motif تاعها الزوج باقي لك ولا كمل لك؟ واه كاين. هادي نجيبها بقوة لاخاطش ما تقعدش الحمد لله. تاع شيفون هادي تاني تتمشى بزاف، خواتاتنا يبغوها جاية simple. ابتسام نريبوندو عليك اختي في الواتساب، اتصلي معنا في الواتساب. في ال chauve-souris في ال simple خدمة même بالرولة. خدمة في الصدر. ناس عربية الله يسلمك اختي ربي يخليك. راه كاين des motifs روعة. الخدمة تاع الصدر كي دايرة. الخدمة هذه في الكتاف وخدمه في لول. خواتاتنا chauve-souris اللي هبلونا عليها راهي عاود وفرت، راهي كاينه كاع المقاسات، راهي كاينه. هذه top عاودت وفرت كاع المقاسات، راهي كاينه. ودخل ال motif تاعها الزاوج. لا قبل ال motif الزاوج هكا. و ton sur ton noir بال noir. هذا ال motif معمر في côté، معمر في الظهر. وهاد الايامات تاني ان شاء الله ربي كاين جديد تاع ميديا انا قراو توصل ان شاء الله ربي، وتاني نوروها لخواتاتنا. كاين les pochettes جدد، كاين les sacs ان شاء الله. max de partage وروحوا تقلشوا وتوصيل 58 ولاية.